الاوردر بتاعك اهو، انزل هات. انت واحد مش شايف شغلك بتشتغل ليه؟ خده وامشي. معلش والله العظيم انا اسف اتاخرت عليك. هو كل ده تاخير؟ معلش والله انا اسف غصب عني. اصرف لك فين اسفك يعني؟ تعطلت في الطريق بس والله تعذري. ده مش ذنبي، ما اقفش استناك في الاوردر ده الشارع. حضرتك اهو، يلا بقى يعني اديني فلوس اللي طلعت. وده اعمل لك بيه ايه دلوقتي ده؟ بعد ما انت جيت متاخر والاكل برد؟ استغفر الله العظيم يا رب. ليه كده طيب؟ انت بتزعقي ليه؟ انت مالك انت؟ هو ايه اللي انت مالك؟ في حاجه اسمها احترام، احترمي نفسك شويه. انت ترضي الاكل يجي لك برد؟ ما يجي برد ولا تولعي بجاز وتاخدي انت بتتكلمي كده ليه خلاص اصلا؟ انا هشيل الاوردر، بكام الاوردر وانا هاخده؟ خلاص والله انا هشيل. لا مفيش مشكله. هو انت هتاخديه من واحد ما بيفهمش في شغله؟ انت مالك؟ يخصك في حاجه ما يخصكيش. والله ما اتعطلت، تتكلميش انت في ليه حاجه. بتعملي معايا كده؟ انا شغلك مش بتشوفه ليه؟ احترمي نفسك في الكلام شويه. ده بني ادم تحترميه، في حاجه اسمها ادب، اتعلمي الادب شويه، ما تتكلميش كده ولا تتعاملي انت كده. مالك؟ انت مفيش حاجه مالك؟ اسمها انت مالك. طب خلاص انا في حاجه اسمها ادب، اهلك طب روحي معلمينك يلا. الادب. اوعي اديني نفسك وتجيب ايه؟ مالكيش دعوه. طب انا اسف، انا احرجتك والله. انا بس لا مش مفيش عايز اي أحطك مشكله في- عادي، ودي بني ادمه مهزأه اصلا انها تتكلم كده. طب اتلمي بس. هو ايه اللي تلمي بس؟ انت تتعاملي كويس شويه. مش انت بتدافعي عنه؟ اه بدافع عنه. ادفعي له بقى. هدفعك. ادفعي له. طب ماشي اتعاملي بأدب شويه. بصي كويس عشان ما نشتري عليك. انا هاخده منك مفيش مشكله. انا والله ما كنت عايز احطك في الموقف المحرج ده بس مفيش يعني. اي حاجه عادي يعني، انا مفيش اي مشكله. هو بكام وانا هاخده من حضرتك مفيش مشكله. طب بس عشان ما دفعكيش فلوس انا هشيله. لا خلاص عادي مفيش اي مشكله والله عادي. ما تديش لحد الفرصه ان هو يكلمك كده نهائي أنا ايا والله يكن بس هو مين. غصب عني اتاخرت شويه، اتعطلت في الطريق بس هي ما قدرتش. هي بني ادمه مهزأه انها تتكلم كده، يعني هي المفروض اصلا تحترم نفسها شويه. هي لو محترمه ومتربيه مش هتتكلم كده نهائي. خده وامشي، خده وامشي. طب ليه بس مش أيوة. عاوز انا. انت مالك انت مالكوا يا رجاله في ايه؟ مش وسط راجل البيتزا ليه زيك يا كده؟ صاحبي، مش راجل برضك ده اكل عيشه برضه بتعمل عليه كده. دي البيتزا بتاعتك؟ انزل هات. طب ليه يلا كده انزل طيب؟ هات. طب ليه كده؟ أنا مش فكرت عاوز. انت تجيبها. استنى صاحبي بس هنا كده. بعد اذنك كده ايه؟ انت بقى تجيبها. ابعد بس الكلب ده عشان انا بخاف من الكلاب. انت خايف من كده ومش خايف من ربنا يعني انت بتعمله معايا. ابعد يا عم. نفسك مكانه يا اسطى. يا عم انا لا احط نفسي مكانه يا عم. خلي الكلب يلعب معاك كده ولا فخر ولا فخر. طب خلاص ابعد يا عم الكلب ده عني يا عم. دي نعمة ربنا، ما ينفعش ترماها كده، انت بترماها كده. معلش يا صاحبي والله انا حطيتكم في موقف محرج. طب خلاص انا هشيل الاوردر انا، بس ما يعمليش مشكله بس. انا اللي هطلع فلوس واذله بيها. مش دي الفلوس يلا؟ أنا مش عايز دي الفلوس يلا اللي بتجري طول النهار عشانها يلا. ولا فخر. اهو خلاص بقول لك ايه لحظه بالله وقف بالله عليك. خلاص عايز افخر. ايه ده برنامج وكاميرا وانا بخاف من الكلاب بجد. انا بخاف من الكلاب. دي تجربه اجتماعيه يا صاحبي معلش. لا صح بالله عليك وقفوا بس الاول. خده وامشي. بص كده تعالى اقول لك بس. لا ادي لصاحبي. طب انت ليه بتعملي كده طيب؟ انت واحد مش شايف شغلك بتشتغل ليه؟ انا اتاخرت شويه بس عليك الاوردر اهو. حضرتك خدي الاوردر واديني ال 100 جنيه خليني امشي. اخد الاكل منك بارد؟ انا طالباه من الساعه كام؟ انت مالك؟ في ايه بس؟ ما تتكلميش بالطريقه دي. اول حاجه انا طلبت منه اوردر من الساعه 3. ماشي هو الساعه 5 والاوردر لسه جاي لي، اخد منه اصلا عشان تكلميه بالطريقه دي. انا السكوتر وقع مني غصب عني فاتاخرت عليها شويه. مش ذنبي انا مالي. عنده عذر، بس كده عنده عذر، ما تزعقيش معاه كده. شايف؟ انت السبب على فكره ان هم يعملوا طب أنا كده. آسف، انا اسف طيب. انت عبيطه. طب انا اعمل ايه دلوقتي؟ طب خدي الاوردر، انا عايز فلوس بس عشان امشي. مش انتوا بتدافعوا عنه؟ اتفضلوا ادفعوا له. هندفع، ما تتكلميش كده. وانت من اصلا عشان تتكلمي معاه بالطريقه دي؟ انت بني ادمه زيك زي. ثانيه واحده، انت ما تتكلميش مع حد بالطريقه دي. هو بني ادم مش شايف شغله بيشتغل ليه؟ مش شايف شغله ايه؟ عنده عذر بقول لك. انا بس انت ما تتكلميش بالطريقه دي. ماشي قادر مش أرد هاخد انا عليكي الاكل والله. منه بارد. هناخده احنا، ما تتكلميش. خلاص ماشي خدوه هنا. ماشي. البني ادمين دول. تعالي اضربيه احسن. امسكي كده. مش عارف ارد عليها والله، في الاخر بنت وانا لازم بني ادمه احترمها يعني. مهزأه مش محترمه طب بجد. انا والله حاك علينا. خلاص انا هشيل انا الاوردر. خد بس الفلوس اللي انت عايزها واللي انت عايزه. انت زي اخونا برضه. انت زي الله يكرمك والله. معلش اتاخرت على حضرتك. ما انت عارف انك اتاخرت اهو. معلش غصب عني والله. شوف كده انا رن عليك كام مره. والله انا عارف بس انا العجله بس وقعت مني فاعذرني معلش والله. وقعت منك كمان جايبه ساقع. والله انا ما اتاخرتش عليك قوي بس هي العجله فست مني فغصب عني والله. لا انت اتاخرت، حتى لو ما اتاخرتش انت اتاخرت. طب حضرتك طيب انا اسف، خد الاوردر واديني فلوسي وامشي وخلاص. الاوردر بتاعك اهو، انزل هات. يلا انزل هات. طب ليه كده طيب يعني؟ انزل هاته. بعمل ايه؟ انت مش شايفه عمل ايه؟ جايب الاوردر بارد وجايبه متاخر. طب انا اسف بقول لك حصل لي مشكله في الطريق. طيب ايه المشكله؟ العجله فست مني. طيب فست ما هو باين من ريحتك. الله يسامحك. يلا روح يلا. الله يسامحك. روح يلا. مشكله هو اللي عامل المشكله وهيشتكي لي الاداره.
ايه ده بس انت مالك يا صاحبي؟ مش عايز الاوردر ما تاخدوش بس ما تعملوش كده. هو انا يعني هاخده؟ ايوه ما باشا تاخدوش. بس مش تعاملوا كده يعني. انا معايا فلوس الاوردر على فكره. فلوس ايه يا وده راتب عم؟ شهر بس. خد الاوردر طيب واديني فلوسي خليني امشي والله عندي هات عندي الاوردر، مشاكل هات طيب. الاوردر، هات ما الاوردر. تعمليش مشكله بالله يلا عليك. وطي هاته. انت راجل ناقص. يلا يا عم امشي يا عم انا اخده. ده راتب شهر مش زيك ممكن تجيبه في سنه يالا. راتب شهر يا عم ممكن الله- تجيبه في الله سنه. يسامحك يا اخي الله يسامحك. انا مش عايز اتعبكم معايا والله انا بس. كام يا عم احنا هناخد احنا يا عم والله ولا حاجه انا بس ناخد مش عايز. احنا يا عم ما تتعاملش مع الناس دي تاني. الموضوع كله ان انا يعني خايف يعمل لي مشكله في يا عم الشغل ما والله. تخافش يا عم من حاجه يا صاحبي بعد اذنك. مالكش دعوه بالراجل احنا هناخد الاوردر. خير يا باشا. مالكش دعوه بالراجل. هو ايه اللي ماليش دعوه؟ مالكش دعوه لا ما تشوحش بس روق ما تشوحش وما يعني انا تشوحش. اسيب شغلي بقالي نص ساعه يا عم ما واقف تسيبه يا عم مستنيكوا. هو ده شغله برضه ما هو شغله. تقول لي هو ماليش الراجل رن دعوة. عليك قال لك انه جه؟ ايه؟ قال لك انه جه؟ لا برن عليه ما بيردش اصلا. ما هو معاه راجل وقع وتلاقي جايب عجل. هنشوف انا هعمل يا عم إيه. مالكش اتكلم حلو بس مع هنشوف الراجل أنا هعمل اتكلم حلو مع الراجل يلا يا عم يلا يا عم انت روح يا عم بلغهم ان احنا استلمنا الاوردر. هات كده الاوردر ده خلاص والله. حاسبه وشوفوا بكام. انا والله ما عايز اتعبكم معايا بس يا عم والله. لا بكام خلاص انا عامل هشيل الاوردر. يا عم عامل كام احنا كنا نطلب اكل اصلا مالكش دعوه بالراجل ده. 100 بس. خلاص والله انا كنت عايز اتعبكم يا معايا عم كده واحد. وانتم مش واحد والله واحد يا صاحبي. شكرا لكم انت الاوردر كانه سلم عادي ماشي يا عم فأنا خلاص. فانا لا بشكركم واحد والله على صح. اللي انتوا عملتوه. واحد يا عم انت ما عملتش مع الاشكال دي ده برمي الاكل على الارض يا عم. وبرمي الطاقيه كمان. ده انت بارد برمي بقى. كل حاجه ده كمان. انت ليه بارد كده بقى. طيب؟ ليه كده طيب؟ ده انت بارد. ليه كده طيب؟ هات كده خد يلا خد يلا يا عم الطاقيه. بطل بقى تبقى شوف. احنا بنصور تجربتك معايا. مش محتاج فلوس. ربي شكرا لك. انا عايزه البيتزا. انا عايز اقول لك كمان ان دي الفلوس بتاعتك هي مفيش فيها بيتزا. بص كده العربيه اللي هناك دي شايفها؟ اهي في كاميرا هناك شاور له بس كده. شفته؟ ده يا عم برنامج والله ابعدوا عني عشان انا بقلق منه. بس خلي بالك انا اتحولت اصلا كنت مديد عليه. شوف رد فعل الشباب لو حصل معاهم موقف زي ده ورساله الفيديو ان احنا نصبر على بعض ونستحمل بعض. حصل يا اسطى احنا شباب بس زي بعض ما ينفعش حد يعمل مع حد كده اصلا هو اللي يكسر بنفس راجل زيه ده عيب بس. انا عايز اشكرك جدا والله يا عم على انت رد ما فعلك تزعلش ده. انت اصلا اللي عمله معاك ده. كله تمام والله احنا كنا بنصور تجربه اجتماعيه ودي على فكره فاضيه ما فيهاش بيتزا ولا حاجه ما ينفعش نبرع. بيتزا يا جدعان. مفيش اي مشكله. انا بعتذر لك على الموقف ده تاني وانا بقول لك مش عايز فلوس. لا والله مفيش اي مشكله. ده هقول لك بكام بس- وانا هقول لك بس احنا كنا بنصور تجربه اجتماعيه. في كاميرا في العربيه اللي هناك. يا عم انتوا فاضيين يا عم. بيتزا فاضيه. فاضيين ايه بس يعني. احنا بس كنا بنعمل تجربه اجتماعيه بنشوف رد فعل الناس لو شافوا موقف زي ده في الشارع هيتصرفوا ازاي. وانتوا يعني ما شاء الله يعني حرام عليك يا عم. برضه ما ينفعش والله. انا والله احنا كده اتعاملنا معاك فعلا بالراحه عشان فعلا بس- ما ينفعش. والله احنا خايفين من التعامل معاك كمان لا تاذي الراجل. كل ده وبالراحه. كويس والله. حاجه يعني الراجل يعني مش يا عم ذنبه بس اي الراجل حاجه. بيقول لك العجله واتاخر وبتاع ما هو شغال الراجل شغال على ايه ده وهو ده ربنا الدرس يعين. اللي احنا عايزين نوصله للناس ان احنا لازم نصبر على بعض ونستحمل بعض. ربنا يعينك يا كلنا صاحبي. في الاخر ودي بيتزا فاضيه. دي بيتزا فاضيه عشان الناس ما تقولش ان احنا بنرمي اكل على الارض. يعني كنا نشتري بلاطه ب 100 جنيه. شكرا حبيبي يا جماعة صاحبي. عليكم شكرا. تحبوا نذيع البرنامج؟ زي يا عم عادي. دي وربنا يرزق كل واحد شقيان وبيجري على اكل عيشه.